عبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء سبحان الله سبحان الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم سبحان الله ما شاء الله سبحان الله أخرج منها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا سجى ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله